انت جبت فلوسه ازاي بقى؟ عمر راشد ولا؟ اه ده انت شكل القلم الاولاني ما عجبكيش وعايزه واحد تاني بقى. بصي لو سيرتي او سيرت اي حد من اهلي جت على لسانك تاني انا هقطع عهدك، فاهمه؟ تحب نطلب الامن؟ لا ملوش لازمه. اتفضل. هي ليه بتعمل معايا كده يا طنط؟ ما تزعليش نفسك يا حبيبتي، بتعمل كده عشان غيرانه منك. هنشوف بقى هتعمل ايه لما جوزك ابراهيم واعمل لك اكبر واحلى فرح في البلد. مش عارفه من غيرك كنت هعمل ايه. يلا يلا عبيط، يلا روح جيب السلوتير بتاعك. هو انت عرفت ان البلوش استحوذ على بيجي جروبس؟ من اللذينه. هو الراجل ده مش مكفي لي معاه؟ هيروح فين بعد كده؟ مش فاهم. مين اللي بعت لك الصور دي؟ انا اللي مصوره.